عسلامة، ان شاء الله تكونوا كلكم بألف صحة وبخير. واليوم رجعت لكم فيديو جديد، وصفة جديدة. وصفتنا لليوم حاجة تونسية محرحرة تعمل 66 كيف. هوني باش نحضروا مع بعضنا نواصر باللحم البقري. باش نحط قرينة الفلفل متاعي يتقليو في الزيت باش يسيبوا اكا الطعمة البنينة. وبعد ما تقلى الفلفل نمشي نزيد اللحم متاعي ونزيد عليهم بصلة ومغرفتين طماطم كبار، خليهم يتقليو مدة دقيقة. وتوا باش نفوح فلفل احمر، تابل وكروية، ملح وكركم وفلفل اكحل. وتوا نزيدو كويس ماء الطماطم ونخليوها تتقلى شوية باش تنحي القروسية نتاعها. وتوا نمرقوها ونحطو السفرنيريا نتاعنا والحمص ونمشيو نحضروا النواصر نتاعنا. فوحتها كركم، فلفل اكحل، زيت زيتونه وشوية ملح. وتوا نحط النواصر تفاور. بالنسبة للنواصر باش نفورها على 3 مرات كيما تراو. التفويرة الأولى زدت لها الصوص وعاودت رجعتها باش تعاود تتفور، وكيف كيف زدت مرة ثانية ومرة ثالثة سيء. التفويرة الثالثة متاعي حضرت. نصب النواصر متاعي في bol كبيرة، نمرقها بالصوص اللي قعدت ونخليها ترتاح مدة 10 دقايق باش تشرب هاك المرقة. وتوا نحط اللحم متاعي، البطاطا، السفناريا، الحمص، نشخشخها بالكدا ونزينها بقرينة الفلفل، وهكا النواصر متاعنا تكون حاضرة فاركة وكل كعبة وحدها. ما تنسوش تجربوها وما يقعد لي كان نقول لكم باي باي.